ايكونوميست كنا تكونوا بخير. بالنسبه لهاد لابارتي هي البارتي الثانيه من البوليتيك مونيتير اللي غادي تكون تناقش لنا ديفالياسيون ريفالياسيون سيستيم بانكير ماروكان لو سيستيم فينانسيير، وغادي نكونوا نهضروا على لي زورغان ديال لو سيستيم بانكير ماروكان. هنا غادي نمشيو غادي نلقاو اول حاجه لا ديفالياسيون ريفالياسيون. لا ديفالياسيون راه الريفالياسيون راه ديجا خصك تكون ضابطو، هادو مهمين. اشنو هي لا ديفالياسيون؟ لا ديفالياسيون شوف ديفالوي جايه من لو فيرب ديفالوي، alors que هي واحد لوبيراسيون دون ليكيل حنا كنديرو الا بغينا نديرو ديفالوريزاسيون واحد الحاجه، يعني كنقصوا ليها من القيمه ديالها. هي واحد ليطا واحد سي اون اوبيراسيون باغ لاكيل ليطا بيس لا فالور دو لا، يعني حنا كنقصوا من هذيك لا فالور ديال كنهبطوا القيمه ديال المال. لوبجيكتيف ديالها هو ريدوير لا ديفيسيت بودجيتير. باش اننا نحاربوا الديفيسيت بودجيتير راه كنديروا لا ديفالياسيون، وهادشي غنعرفوه بزاف وغادي نهضروا عليه في البوليتيك بودجيتير. ثاني حاجه هو بريموفوار لو توريزم. علاش؟ واحد القيمه هابطه ديال الفلوس، يعني انه لي توريست غادي يبغيو يجيو، واحد انه البلاد عندك توريستيك انه القيمه هابطه ديال الفلوس انه التوريزم بيت انكوراجا. ثاني حاجه ثالث حاجه هي انكوراجي الانفستيسمون. علاش؟ حيتاش باش ما الناس يشوفوا انه بيحل اونتربريز واحد قيمه واحد المبلغ اللي هو قليل، يعني انه غادي انكوراجي هذاك الانفستيسمون. لا ريفالياسيون عكس ديفالياسيون. لا ريفالياسيون ريفالوريزاسيون ديال لا موني، يعني عاوتاني نرجعوا ليها القيمه ديالها. C'est une opération dans laquelle revalorise la valeur de la monnaie، يعني انه كنعطيوها القيمه ديالها او نيفو ديال هذاك لو مارج. لا ريزون ديالها هو اون كا دانفلاسيون، حيتاش في الوقت باش تكون انفلاسيون راه سواء انها لا موني كطيح، وغالبا كطيح القيمه ديال لا موني، الوغ كو خصنا نديرو لها واحد الغوفالوريزاسيون اون كا دانفلاسيون. اون غوفالوريز لا موني بور ريدوير لي، يعني انه باش اننا ما نفقدوش هذيك لا كونتيتيفيتي ديالنا، وباش انه هذوك لي امبورطاسيون ديالنا ما يفقدوش القيمه ديالهم. اش تنديرو هاد لا ريفالياسيون. و ثاني حاجه هو انسيتي لي زونتربريز ا être plus compétitif dans le marché. alors حتى لي زونتربريز كنعاونوهم باش انه هذيك لا كونتيتيفيتي ديالهم سيغ لو مارشي انترناسيونال ما تطيحش. حنا غنمشيو دابا لو سيستيم فينانسيير. اشنو هو السيستيم فينانسيير؟ هو واحد السيستيم اللي كنتحكم فيه بالضبط بنك المغرب. هذا سي ان سيستيم فينانسيير. هاد السيستيم فينانسيير كنقسموه لدو سيستيم، سيستيم ديريكت و سيستيم انديريكت. لو سيستيم ديريكت هو واحد لو سيستيم on marginalise le rôle de la banque sur le financement ديال le marché financier. Système financier direct, le rôle de la banque تيكون محدد فاش في financement ديال le marché financier. ولكن indirect, l'économie financée essentiellement par les banques. Le rôle ديال la banque ما تيكونش محدد، تيكون محدد فاش انه يفينانسي ليكونومي كامل كاع لي مارشي، ماشي غير المارشي فينانسي. ديراكت تيكون محدد في المارشي فينانسي، انديراكت تيكون محدد فاش في ليكونومي كامله. ولكن حنا خصنا نعرفوا واحد الحاجه، هاي كتبتها انا اون ايكونومي ديال المغرب سي اون ايكونومي دون ديت. حنا كنقراو هي على المغرب. بالنسبه لو سيستيم بونكير ماروكان عنده 4 كاركتيرستيك. من بعد غادي نديرو لي زورغان ديال هذا السيستيم. اول كاركتيرستيك عند هذا السيستيم هذا هو الموفمون ديال الكونسونطراسيون ديال الدوزيام حاجه ولا الدوزيام كاركتيرستيك هي لو طو ديال البنكاريزاسيون فيبل. عندنا واحد لو طو ديال البنكاريزاسيون في المغرب اللي هو طايح شويه، الا بغيتي تحط الفلوس راه طايح. البريفاسيون ديال لي بنك بوبليك، الوغ كو كانوا عندنا دي بنك بوبليك ولكن دابا ولا كلشي تقريبا سمي بوبليك بريفي. و لامبورطاسيون ديال لي كابيتال ايترونج، هادو لان دي كاركتيرستيك ديال لي سيستيم بونكير ماروكان. دابا حنا غادي نمشيو وغادي نحاولوا انه نعرفوا كاع لي زورغان اللي كاينين بالنسبه للسيستيم بونكير ماروكان. كاينين فيه تقريبا 5 ديال لي زورغان، 4 ديال لي زورغان حتى 5 ديال لي زورغان. هادو سون لي زورغان لي بلوز امبورطون، وبطبيعه الحال غتكون مقصه على العرش ديال هاد لي زورغان بنك المغرب. بنك المغرب هي اللي كتحكم في المارشي فينانسيير ديال لي زورغان.
هاد لي زورغان غادي نكتبوها كبيره شويه باش تبان لكم. اول حاجه بالنسبه لهاد لي زورغان شكون اللي غادي تكون متربع على الارش هي بنك لا بنك ديالو. شكون اللي غادي يكون من تحتها؟ غادي يكون من تحتها لي زيتابليسمون دو كريدي. لي زيتابليسمون دو كريدي. اش غادي يكون من تحت لي زيتابليسمون دو كريدي؟ غادي يكونوا لي زورغان ديالاش لي زورغان دو كونسلطاسيون. هادو ce sont des organes les très importants au niveau du marché du système financier. Ce sont des organes de consultation. Organes de consultation. ومن بعدها اللي هما dernier organe l'équipe هو l'organe ديال الكورديناسيون. organe de coordination. هذا هو le dernier organe. بالنسبه لهاد لي كاينين تقريبا دروكا حنا تريتينا 4 ديال لي. اش باقي لنا اشنا هو لي سيستيم فينانسيير ماروكان ولا كيفاش انه كيتقسم هذاك لي سيستيم فينانسيير ماروكان. ديالنا رول ديال لي سيستيم ديال المارشي فينانسيير عندنا سيلون 3 موبيليتي ديال الباران ديستيني او فينانسمون d'investissement. ثاني رول اللي هو اتيري l'investissement étranger et troisième rôle اللي هو واحد لا ميزور ديال ليكونومي ناسيونال. بالنسبه لي زانترفونون حنا نهضروا هاد لي زانترفونون نهضروا سور لا بورس دو فالور دو كازابلانكا. لي زانترفونون ديال لا بي في اس. اول انترفونون اللي هو سوسيتي جيستيونير هي واحد لا سوسيتي كي سوكوب دو لا جيستيون ديال لا بي في اس. سوسيتي دو بورس. هاد لا سوسيتي دو بورس هو واحد لانترميديير بورسيير. بالنسبه لا كونساي ديونتولوجيك ديال الفالور موبيليير اللي هو سي دي في ام كونساي ديونتولوجيك ديال الفالور موبيليير هو واحد كيلعب لو رول جوندارم دون لا بي في اس. ou les OPCVM ce sont les organes de placement collectif de valeur mobilière. هادو عندهم واحد لو رول ديال لو بلاسمون كوليكتيف كيلعبوا هذاك هما اللي كيتحكموا في هذوك لي بلاسمون كوليكتيف. وبالنسبه للديسبوزيتير سنترال هو تيتعلق بتو سكي كونتروتوني ديال لي تيتر اكسيتيرا. هذه هي البارتي هاد لابارتي هادي كانت متعلقه بالبوليتيك مونيتير لي سيستيم فينانسيير اكسيتيرا. دون انكم تكونوا فهمتوا هاد البارتي هادي كان معكم امين ايكونوميست في البارتي الثانيه من البوليتيك مونيتير.